ادم في ايه؟ تعالى شوفني، تعالى بسرعه. في ايه؟ تعالى بص كده. هنوصل 12 مليون؟ يلا نزل بقى الاغنيه بتاعتي اللي انت قلت لي لما نوصل 12 مليون هننزلها. لا يا حبيبي، الاغنيه والكليب جاهزين، بس لما نوصل. هنوصل دلوقتي، ده فاضل 10 بس. شكلنا مش هنوصل ولا هننزلها اصلا، ولا حد بيعمل اشتراك ولا بيعبرك. طب انا هقول لهم دلوقتي يعملوا لايك واشتراك عشان ننزل الاغنيه بكره. يبقى قابلني بقى. يلا يا اصحابي كلنا نعمل لايك للفيديو ده ونشترك في القناه عشان ننزل الاغنيه بتاعتي الشقاوه كانت زمان بكره. الحق يا ادم، ده فاضل واحد. ايه ده فاضل واحد يا اصحابي. واحد بس يا اصحابي عشان ننزل الاغنيه بتاعتي الشقاوه كانت زمان بكره. يلا يا اصحابي، فاضل واحد عشان ننزل الاغنيه بكره. واحد بس. كلنا بكره هنتفرج على الكليب بتاع اغنيه الشقاوه كانت زمان. يلا واحد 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 واحد.